لكل مصمم بصمة وأسلوب تفكير يطبقه عند تصميم أي مشروع. خلونا نسمع من المعماري عزيز شنو هي أساسيات التصميم عنده. أول شيء أنا من الأساسيات اللي أشتغل فيها علاقة المستخدم، كان عميل ولا كان شخص يشتغل هني. أحبها تكون ما فيها باوندري أو بوردرز، فأخلي الأمور كلها عبارة عن آيلاندز والناس يقدرون يمشون في فلو أكثر أورجانيك. وبنفس الوقت فكرت بفكرة علاقة الجريد مع الموديولز الموجودة داخل المحل، اللي هي المكعبات فيها عين الكتكوت أو بيردز آي، شلون علاقة بين هالأورجانيك فورم والريجيد فورم شلون يجون مع بعض، وبنفس الوقت شلون this program واضح والواحد يقدر يشوف الأشياء معزولة بس بنفس الوقت فديفايند وبنفس الوقت فلوي. أشوف عنصر المكعبات موجود واضح بالمساحة هذه، لكن عندك أنت مكعبات تحسها ثقيلة إنها جاية من الأرض، لكن أنت سويت علاقة عكسية أو شكل عكسي باستخدام الإضاءة المخفية اللي أعطتها الشعور إنها خفيفة، وعندك المكعبات أو تكرار المكعبات بطريقة طايرة أو فلوتينج. اللي موجودين المكعبات هم مور ستيشنز، ممكن يصيرون سيرفيس يشتغلون عليهم، ممكن يكونون حق دراي أو ويت اريا، وبنفس الوقت هم defined by library which is هم فيها أشياء للبيع، والبيكري والمكتب اللي يطلع على المطبخ. أوكي، خلينا نبتدي بالمكتب. قول لي شنو فكرة المكتب؟ أنا أعتبره مثل العقدة أو النوت اللي هي لها علاقة الناس اللي يشتغلون بالأوردرز وعلاقتهم بالترانسبيرنت سيرفيس اللي هو المسطح الشفاف اللي يربط المطبخ بالبرع. فهو الفكرة المكان الوحيد اللي يكون عندك فينستريشن أو نافذة حق المطبخ، علاقة المطبخ بالناس اللي يشتغلون بالناس اللي بالعملاء. فهي تعتبر عقدة المحل، وعلى أساس كذي سويناها مور راوندد. والفرنتشر مال هالمكان ديزايند باي الحمد ديزاين. هو مصمم كويتي فرنتشر بيس ان نيويورك اسمه نانو الحمد، وكولابوريتد معاه انه يصمم هالطاولة. اوكي عزيز، انت سولفت لي عن الثلاجة هذه اللي كلش شكلها مو ثلاجة. طبعا ادري ان اغلب مشاريعك انت تصمم ثلاجاتك عشان تمشي مع الكونسبت. حاولنا ان نسويها هي فاترينا وهي تخزين وهي هماً ثلاجة بنفس الوقت، فالواحد اللي يكون جاي من برا يشوفها كثلاجة، سبيشلي ان هي خليناها تصير فلوتينج. اوكي، فعندنا هاي ثلاجة. الشغل فيها من هالناحية الدرج ينفتح. طبعا هي كوريان، بس علشان نظافة السيرفس. كوريان أبيض. البايبنج كلها عبارة عن الكونكتد حق الماكينة اللي تضخ عليها الهواء البارد. يمها حطينا شيء مشابه لها أصغر، يعتبر مثل فاترينا بس مور اوف ناشفة دراي. هذه اللي اكسشينجبل يغيرونها بين سيزن. اوكي عزيز، وهذه تمبريتشر مختلفة لأن حق الشوكولات محتاج رطوبة ثانية، بس عندها نفس الفكرة مالت الأولى، أن التمديدات جاية من فوق فما تسمعون صوت الانجن موجود فوق، وبنفس الوقت هي ضايعة مع الستيشنز الثانيين، فتحسون أن كل شيء له علاقة ببعض، بس بنفس الوقت كل ستيشن مختلفة كومبليتلي عنها. أتمنى أنكم استمتعتوا بالحديث والزيارات اللي قمنا فيها مع المعماري عزيز القطامي، وشفنا شلون التفاصيل دايماً هي الأهم.